مرحبا عمي. واش اهلين ابو رجاء، تفضل تفضل. عندك سكر؟ في. رز؟ في. سمنة؟ في. اندومي وجبة البلد؟ في. حلاوة؟ في. مرتديلا وطني؟ في. منظفات من مجاميعه؟ في. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. لك شو بدنا ابو رجاء؟ قل لي لأعطيك. ما بدي غير سلامتك، الحمد لله. الله كافية ووافية، عنا العشاء تبع امبارح بكفي بوفي. لكن ليش شريتني اسئلة على في سمنه وفي رز وفي مدري شو؟ صاير لك شيء؟ فيك شيء؟ لا الحمد لله مو صاير لي شيء، الله كافية ووافية، الحمد لله رب العالمين. بس ليش الناس بتسق وبتنق وبتنق؟ ما بعرف، كل شيء متوفر بالبلد. بدك شيء عمي ابو سمير؟ سلامتك. خاطرك.